هلا عيال، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ رجعنا لكم مقطع جديد. اليوم المقطع اسطوري، اليوم جبنا لكم 10 مقاطع مرعبه. انا ما شفت لحد الان، صاحبي جمع لي اياهن وقال لي شوفهن. فقبل لا نطبع الفيديو، لا تنسون زر ال like والاشتراك. هسه ويانا اول مقطع، خلينا نشوفه. شوي خلنا نص الصوت لان ذا السماعات معلي صوتهن كلش هون. يعني عزيز وين راح هذا؟ يا ابوي، شني الصوت عالي كلش. أوه. بس اعطب بصير ابو جاسم. والله زين، بس انا اللقطة الاخيرة شوية، بس انه يعني تقريبا الفيديو قاعد اصوره على الساعة بالاربعة تقريبا 9:55 الفجر. فخلنا ننتقل على الفيديو الثاني. ويانا المقطع الثاني. صوت. اشياء بعد نسوي نصب الصوت، خلص الفيديو. هاشين ايش قد جاب لي؟ هاشين story 8 ثواني، فما يخوف يعني، هسه ما انتبهت عليه انا، ما يخوف الفيديو. فخلنا ننتقل على الفيديو الثالث. هذا الفيديو الثالث، هاي مستشفى ممكن يعني مسكونة، يعني بيها جن، وهاي يعني بطن المستشفى. يعني بعد تشوفوه، يعني هذا التصوير مال كاميرات مال المستشفى. هذا عزيز، هذا جايبه، هذا شو جاي صغيرون. خلص والله من الفيديو الثاني، هذا صار ثلاث هم، يعني ما يخوف. بسوي انا المقطع يمكن لو الرابع هذا لو الخامس، وهذا نزلين لو مسوين يعني سكتش وهاي، لا هذا يعني مصوره واحد، يعني هو طاب مغامرة بمكتوب هذا الشخص يتحدى قبيلة من الجن من نوع الطيران والناري في مكان لا يعرفه بالاخطر، يعرف بالاخطر. خلينا نشوف وياكم. Kenapa nangis? Hah? Kenapa nangis? Hah? Kenapa nangis? هذا اعتقد اجنبي، يعني مو عربي. Kenapa nangis? Hah? عزيز يعني صار صدق مخبل عاقل، صار وقف قباله هيك. Kenapa nangis? Kenapa nangis? Allah. فتح هاي قبلها نار. يعني هسه هو متوازي وانا هم متوازي، مصوره هيك وقت. عذبني عذبني حبيبي عذبني. لا حبيبي مو تلعب التصعيب، ترى جن يعني تلبسه ويشوفك. Nah, teman-teman. يعني باشا لا انت صار تحكي ويا بعض. Teman-teman ya. Maju. هذا اعتقد فلبيني، فيتنامي، تايلندي، يعني هيك اللغة مالته، ما اللغة يعني هيك الحكي مالتهم هذول هيك فيتنام، تايلاند. Maju, maju sini, sini, ayo. تمام، يعني هيك لغة. الصين، يابان. Allah Akbar. عشان Allah Akbar. Astagfirullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. هذا قاعد يقرا ايه على مود لا يدنا له. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. هذا يحكي بالعربي، يا سمعوني يحكي بالعربي. Teman-teman semuanya. Tuh. Jadi deh. Terjadi. Allah. يا اخي هسه متوازي ومتوازي، بس قال متوازي. Dia. Dia. والله الفيديو ايش قد؟ 4 دقائق. وانا الفيديو مطول، خلينا نحاول على الفيديو الثاني. لو اقدمه، والله خلنا اقدمه، والله اقدمه هنا. يعني الفيديو طويل، 4 دقائق تقريبا، 4 دقائق ونص. الصوت صوت. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. Kenapa? Marah? Hah? Marah? صوت صوت يا اخي، شنو هذا صوت؟ خلينا ندخل على الفيديو. لو هذا مخبل، لو هذا جني، لو ذاك الجني، يعني ماكو فرق. يعني هذا صرخ وكل ساعه راكض عليه شيء، وذاك كل ساعه ما راسه علينا. خلينا ننتقل على الفيديو، هو راح يخلص هو. هذا الفيديو الاخير. الصوت الصوت، والله الفيديو ما يخوفن، بس الصوت، هذا الصوت مال بس. شنو؟ بزونه؟ لا، بزونه. شفتوه؟ هذا يعني شنو خالي؟ شفت الفيديو هذا البغيات، يعني مو حلوات بين، يعني صار مسوي شلون السكيج، شلون اللي يعني قاصين من الفيلم، فمو قويات كلش، وحتى اذا مو قويات. بس يعني هذا اول فيديو نزلته، فلما اليان هيك على السريع. ان شاء الله الفيديوهات الجايات اقوى من هذني. فكتبوا لنا جواب التعليق، شو تحبون؟ في افلام رعب لو العب لكم لعبات رعب؟ لهنا وصلنا نهايه الفيديو، لا تنسون زر ال like والاشتراك.